ريال مدريد يطيح بمانشستر سيتي وبجوارديولا. كارلو أنشيلوتي بعلمه كيف بتنكسب هيك بطولات وهيك مباريات كبيرة. كارلو أنشيلوتي عمل تكتيك خارق بأنك أنت تقنص الجول وتتموقع بالدفاع بهيدي التشكيلة، هيدي المنظومة الدفاعية اللي عملها كارلو أنشيلوتي، الضغط على حامل الكرة حتى ما تقدروا تقربوا على منطقة الجزاء وما تقدروا تسددوا من خارج منطقة الجزاء. هيدا شغل كبير. كارلو أنشيلوتي اليوم بعلمنا درس بالتكتيك الإيطالي، التكتيك الدفاعي الرائع. صراحة ما في حدا بيقدر يخسر ريال مدريد مرتين على التوالي، وأنا كنت مراهن على هيدي المباراة، مباراة جدا كبيرة. واللي طلع قال إنه نحن ما كنا عم نقدر نطلع الكرة، كارلو أنشيلوتي هو ما بده يفتح لعب، كان مضطر لهيدا الأسلوب لأنه السيتي كان حيستقتل على الهجوم وعلى تسجيل الأهداف. صراحة مباراة جدا كبيرة، هيك المباريات بتلعب بدوري الأبطال. يمكن كثير ناس ما كثير انبسطت بهذا الأسلوب الدفاعي، وإنما كارلو أنشيلوتي بيعرف كيف يكسب البطولات، وهيدا الشيء اللي بيخليه فعلا هو أعظم مدرب بيلعب بدوري الأبطال. فوز كتير كبير بضربات الجزاء، هدوء من لاعبي الريال، صراحة فعلا إعجاز إعجاز. وهيدي عملنا لهم صفعة مرتبة بملعب الاتحاد. وهيدا ردي على كل واحد طلع وقال انه نحن ما قلنا ابدا نصيب بالاتحاد وانه حيخسر الريال. الريال اكبر من كل الاندية، وهي علمكم درس جديد باصول وفن كرة القدم. سلام.